بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لذة المصلحين في الهداية ولذة الضالين في الأذى، وبرنامج والصلح خير، وبرنامج والصلح خير في هذا المباشر يحاول إصلاح ذات بينكم من خلال القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة والسيرة العطرة. معنا دائما فضيلة الدكتور السعيد بويزري، الرجل المصلح الذي يحاول إصلاح ذات البين من خلال كل القضايا التي تشاهدونها معنا في هذا المباشر. نرحب بكم أيها الأحبة الكرام، ونرحب بكل من يتواصل مع برنامج والصلح خير ومن يلتقطنا عبر الأقمار الاصطناعية. تحية طيبة للجالية في المهجر. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما يقع خلاف بين الناس يقول هلم بنا لنصلح ما بينهما. إذن ونحن كذلك نفعل هذا في برنامج والصلح خير من خلال متابعة الحلقات التي نتحدث فيها عن النزاعات والخلافات، ونحاول إصلاح ذات البين عن طريق كل تدخلات فضيلة الدكتور السعيد بويزري. تشاهدون معنا هذا البرنامج وتتواصلون معنا من خلال الأرقام الهاتفية التي تشاهدونها وقد تعودتم عليها في أسفل الشاشة. نرحب بالدكتور السعيد بويزري، ثم نعود لمعرفة ما حلقة هذه السهرة المباركة، سهرة الصلح. فضيلة الدكتور، مرحبا بك. مرحبا بك أختنا نجاة، الله يبارك فيك. كيف حالك دكتور؟ بخير الحمد لله. الحمد لله. إذا دكتور، وعدنا المشاهد الكريم بأننا سنخصص حلقة حول التعدي على الأصول، أليس كذلك؟ نعم. إذن أيها الأحبة الكرام، الاعتداء على الأصول ظاهرة تنهش الكثير من العائلات. انتشرت في الآونة الأخيرة ظاهرة غريبة على مجتمعاتنا الإسلامية، وهي الاعتداء على الأصول، الأولياء سواء كان الآباء أو الأمهات، وارتكاب أبشع صور للعنف ضد من قال فيهم الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. هي ظاهرة أخذت أبعاد خطيرة جدا كما ستشاهدون في الروبورتاج رغم حكم الشرع والقانون. فضيلة الدكتور، السؤال المطروح في بداية هذه الحلقة هو: هل هي ظاهرة إجرامية أم مرضية أم كلتاهما معا؟ هذا بالنسبة للسؤال الأول. السؤال الثاني: كيف نصلح ذات بيننا وبعض الأبناء يتعدون الخطوط الحمراء ضد آبائهم وأمهاتهم بالعنف وبالضرب؟ تفضل دكتور. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. معاشر المشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التعدي على الأصول، في الحقيقة هذا العنوان في حد ذاته عنوان محزن، عنوان يبعث على الكآبة والقلق، لأن الأصل أن يكون الفروع في طاعة الأصول. نعم. هذا هو الوضع المستقيم. الوضع المستقيم ألا ينسى الصغار فضل الكبار عليهم، ألا ينسى الأولاد فضل الوالدين أو الأجداد أو الأصول بشكل عام. ولكن للأسف الشديد إذا انقلبت الموازين نتحدث عن هذه الظاهرة. هناك عبارة نقولها باللغة الأمازيغية: يغال قلم صغرا من مقرن مدن أولاقي ما إلا كل شيء نقلاب، كل شيء يخسر، أين ديوي الحال هذه يزدي يلوغ أن ديوي الحالة للطاعة وذي القدر وذي الحذاقة يردريا كذي مولان يغال ذين يكره ربي ذي النبي صلى الله عليه وسلم يقدران ذي مقارن يغال قلمون صغرا. لذلك أبدأ بالآية ذكرتها الأخت نجاة: فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. هذه الآية جاءت قبلها آية أخرى يقول فيها ربنا سبحانه: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. هذه الآية تمتد
إلى غاية قوله تعالى وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. تبدأ من قوله تعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه، يعني لفتة قرآنية عميقة. لما؟ لأنها بدأت ببيان عبادة الله عز وجل الواحد، أمر وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه، يعني توحيد الله عز وجل وإفراد الله عز وجل بالعبودية لا شريك له. بعد هذا الأمر الرباني يأتي مباشرة وبالوالدين إحسانا. هذه الآية تمتد إلى غاية قوله تعالى وقل رب يرحمهما كما ربياني صغيرا، وبعد الآية الأولى تأتي الآية التي تقول فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. هذه الآية من الآية 23 إلى غاية الآية 25 من سورة الإسراء. وتأتي آية أخرى والآيات كثيرة في سورة الأحقاف، مثلا الآية 15 رب يقول ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. إذن سواء هذه الآية من سورة الأحقاف الآية 15 أو الآيات من 23 25 من سورة الإسراء وآيات أخرى، كلها تؤكد الأخت نجاة على هذا المقام الرفيع، على لزوم إكرام الوالدين ابتداء، وكذلك الأصول يعني الأجداد والجدات مهما علوا. طيب، ونأتي إلى أحاديث أخرى وردت في نفس السياق، ثم أعلق تعليقا خفيفا. قال النبي صلى الله عليه وسلم أكبر الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين وقول الزور. هذه أكبر الكبائر. هذا الحديث متفق عليه يعني في البخاري ومسلم. وجاء حديث آخر في رواية البخاري أخرجه الإمام البخاري، يقول النبي صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم، يقول للصحابة ألا أخبركم بأكبر الكبائر، نخبركم بأكبر الكبائر يا صحابة؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال الإشراك بالله وعقوق الوالدين. سبحان الله، هذه الآيات وهذه الأحاديث كلها تجمع على ما يلي، فيها أوامر وفيها نواهي. الأوامر تتمثل في لزوم طاعة الوالدين، في لزوم إكرام الوالدين وإكرام الأجداد والجدات والأصول مهما علوا، وكذلك تنص على أمر مهم، لزوم المحافظة على حقوقهم المادية والمعنوية. المادية على سبيل المثال النفقة على الوالدين، نفقة على الأصول إذا كانت لهم مقتضيات، وكذلك الخدمة المادية. يعني ما يديش واحد فقط يبعث كما يقولوا منحة، يبعث له دراهم يقول دبر راسك يا بابا دبر راسك يا يما. لا، الخدمة أيضا راهي من لوازم هذه الآيات وهذه الأحاديث، بمعنى التنقل إلى البيت والنظر في انشغالات الأب والأم. نعم. في حالة الصحة والمرض، خاصة في حالة العجز والمرض. ثم نأتي أيضا إلى حقوق معنوية أخرى، وهي الطاعة، الكلمة الطيبة، المعاملة الحسنة، الحذاقة، الذوق السلوك الروح كما يقول أحد الشيوخ الشيخ عباس رحمه الله، يقول الذوق السلوك الروح، عنده كتيب اسمه الذوق السلوك الروح. طيب، إذن هذه الأمور المعنوية. إذن فهناك حقوق مادية يجب أن ترعى، وهناك حقوق معنوية يجب أن تراعى. وفي الوقت نفسه أيضا نجد نواهي تنهى الآيات والأحاديث من العقوق، منها قول الله عز وجل فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. هذه أصغر كلمة يمكن أن يتفوه بها فم الإنسان. كان يأتي أمر من الأب أو من الأم للأولاد، واحد منهم يقول أوف، كلمة خفيفة ولكن ثقيلة عند الله. لذلك علماء الشريعة يقررون، قال لك إذا كانت كلمة أوف ممنوعة شرعا، فما هو أكبر منها ممنوع ومجرم ومحرم من باب أولى. يعني ما قالش القرآن ما تضربوهمش
وما تسبوهمش وما تعايروهمش، لا، هذه بين محرمة على طول الخط. لماذا؟ لأن تحريم الكلمة أو السلوك البسيط، الكلمة الصغيرة تخرج من الفم، هذا يقتضي حتما تحريم ما كان أعلى منها وما أكبر منها. إذن هذه النصوص، وسمعنا أحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم في المتفق عليه في البخاري ومسلم، الإشراك بالله هذا من أكبر الكبائر، ثم يأتي عقوق الوالدين. لذلك نقول لوجه الله تعالى هي فرصة العمر، اللي بغى يستثمر في الحسنات يطيع والديه وما يعصيهمش وما يتعداش عليهم، لأنه كثير من الناس مساكن ندموا، ولكن حيث لا ينفع الندم بعد ما مات باباه ومات تيماه وهو آذاه أذى شديدا، بعد ذلك يقف على قبره متألما باكيا. ماذا يفعل؟ نسير اسمحي تقول بشي بالقبالي هذه المعاني. ربي سبحانه وكذا النبي صلى الله عليه وسلم وصانا غير في الوالدين إلى قطاع السن، إلى بنادم ماشي كانت الطاعة، إلى قاس فرحا ربي ندل الإحسان، وإلى قارا غاد سنو غنين نغاد جرحا ولاوني مولا نغي مولا نغل الجدوذ كنفغولا مقريث، إلى بنادم أسني خدم الطاعة، إلى قوال زيضان، إلى الخدمة، إلى قاعدين نفق في اللسان، إلى قاعدين الصفرح، ولا قاعدين السحزن، خاطر طاسي قمذان نومي تروح الفرصة ياكيني اسمي موثني مولان تقول اسد ذندما، ولكن ندور تنفي عندما هذه وصاز كايس يتسولف فافاس في ماس نغفل الجدوديس يقعصا ويخدم على الإحسان ويخدم على الخير هذه يندم، ولكن ندور تنفي عندما أوها ربي خير السوى لزكا وميمو قاذي الشظن غلظن في مولانا السنغاس موثن أوها ربي إلى قد خذمنا حرشا باش هذفك دعوة الخير ثم قرنتي مولان باش تستقل في اللسان باش تنصفرحن ولو كان غلا خرث، وربي سبحانه يزمر دي السحن أولى وننسن باش نسمحن إن الله على كل شيء قدير. بارك الله فيك دكتور. إذا كما كنتم تستمعون لفضيلة الدكتور السعيد بويزري، إيانا وإياكم من العقوق. نتحدث اليوم في هذه الحلقة عن التعدي على الأصول. من أراد أن يشاركنا في هذه الحلقة ما عليه إلا أن يتصل بنا، خاصة إذا تعلق الأمر بضرب الآباء والأمهات من طرف الأبناء. العنف إذا ضد الأصول جريمة يهتز لها عرش الرحمن. يوميا تسجل حالات الاعتداء على الآباء من طرف الأبناء في مراكز الشرطة، رغم أن العقوق من أشد المعاصي كما كان يقول فضيلة الدكتور السعيد بويزري. تابعوا معنا هذا الحوار ثم نعود لمواصلة النقاش واستقبال مكالمتكم الهاتفية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن الآن مع العميد الأول للشرطة نائب مدير القضايا الجنائية السيد شناف سمير. نرحب بك سيدي الكريم في برنامج والصلح خير. برنامج والصلح خير لقناة القرآن الكريم يطرح قضية في غاية الخطورة، وهي ظاهرة التعدي على الأصول. لوصلوا الأبناء والبنات يضربوا الوالدين تاعهم سواء كان الآباء أو الأمهات، وبما أنكم في اختصاص القضايا الجنائية يوصلكم دي بلانت شكوى من طرف الآباء والأمهات اللي يضربوهم الأبناء تاعهم. ممكن الإجابة عن هذا السؤال من فضلكم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بادئ ببدء نرحب بكم في مديرية العامة للأمن الوطني، وبالخصوص في مديرية الشرطة القضائية بشاطوناف. إن ظاهرة العنف الأسري وضرب الأبناء للآباء أو الأمهات، هذه الإحصائيات إذا بدينا في الإحصائيات تاعنا نترك الإحصائيات من بعد، ولكن نحلل هذه الظاهرة. أول حاجة هي معرفة يعني هذا الشخص يعني علاش وصل باش يضرب باباه أو أمه. كاين معيارين، هو نعرف هذا الشخص إذا كان هذا الشخص قاصر هنا تتكفل به مصالح الأحداث
وهذه المصالح الأحداث هذه عندنا 53 كما نقولوا حنايا فرقة أحداث على مستوى التراب الوطني. والجزائر العاصمة تميز عن باقي بطبيعة الحال عن باقي المدن الأخرى الداخلية أو المدن الكبرى. السؤال اللي يمكن يطرح اللي حوسنا عليه يعني بحثنا فيه ما هي العوامل المؤدية لهذا الابن لربات الأم. إن الأم مدرسة إن أعددت شعبا طيب الأعراق. يعني هذه حصيلة أن هذا الأم هذه الأم هي اللي تكفل بتربية الأبناء تاعها. نقولوا يقدر شخص بالغ يتعدى على الأم تاعو ولا الأب تاعو بالضرب أو بأي حتى بالتهديد اللفظي، لأن لازم نوضح لك نقطة قانونية هي اللي تناولتها المادة 368 في قانون العقوبات، أن في حالة السرقة الابن القاصر أو بالغ لأموال أبيه تسقط المتابعات القضائية بمجرد التنازل عن الدعوة. طيب سيدي الكريم، ما هي الإحصائيات على المستوى الوطني بالنسبة للتعدي على الأصول؟ سنة 2012 تم إحصاء فيما يخص التعدي على الأصول من طرف أبنائهم بطبيعة الحال 2816 قضية تم إنجاز، يعني تم تقديم، يعني تم إنجاز هذه القضايا منها وعولجت 2242، أي بمعدل 79% قد حلت هذه القضايا قدمت أمام العدالة. في سنة 2013 نجد أن الرقم العدد القضايا المسجلة هو 2837، يعني بنسبة ما تجاوز 16 قضية ولا 17 قضية إذا قرناها بال 2012. عولجت منها كذلك 2279، أي بمعدل إنجاز ناجح يقدر ب 80.66%. إذا شفنا المتورطين في هذه القضايا في سنة 2012 نهضر على الذكور اللي تعداو على أوليائهم، البالغين منهم كانوا 2216، أما القصر فكانوا 75. هنا يعطينا المجموع 2291 قضية. فيما يخص النساء البالغات كانوا 84 والقاصرات كانوا 4 فقط، أي بمجموع هذا المجز 88 قاصرة اللي تعدات على سواء الأب أو الأم تاعها. إذن كما قلت في البداية، الاعتداء على الأصول ظاهرة تنهش الكثير من العائلات كما كنتم تشاهدون معنا في هذا الحوار. فضيلة دكتور، أرقام خطيرة ورهيبة في نفس الوقت بالنسبة لهذه الظاهرة، ما تعليق فضيلة الدكتور في سهرة الصلح؟ والله هذه الأرقام وهذه الإحصاءات تعد مؤشرا خطيرا جدا. نعم جدا. نعم، لأن لغة الأرقام تبين خطورة هذه الظاهرة. نعم، ظاهرة مرضية، ظاهرة إجرامية حقيقة. نعم. لذلك أعتقد أنه مما نعلق على هذه الظاهرة أو على هذه الإحصاءات ضرورة تحمل الجميع لمسؤولياتهم كما قال السيد العميد حينما تحدث عن التربية. لأنه الأخت نجاة مهما كانت الوسائل المتخذة العلاجية من أجل علاج هذه الظاهرة، فالوقاية خير من العلاج. الوقاية خير من العلاج. ما يصرف من الأموال وما يبذل من الجهود في سبيل تحقيق شروط الوقاية هي أقل بكثير مما يصرف من الأموال ومما يبذل من الطاقات والجهود والأوقات في
العلاج. هذه معادلة مهمة جدا. نعم. يعني إذا كان واحد يحاول يعالج ظاهرة فينومين يعالجه يصرف جهد أكبر وأموال أكثر إلى آخره، ولكن إذا كان في الوقاية تكون جهود أقل والتكاليف أقل. نعم. لذلك نؤكد على أمر التربية، فكلما كانت القاعدة التربوية ضعيفة مهزوزة كلما ظهرت هذه الظاهرة وبرزت، لأنها ظاهرة تهدد المجتمع باش يوصل 2816 في 2012 و2837 معنى هناك زيادة، وإن كانت زيادة طفيفة ولكن هي زيادة. هذا أمر مخيف جدا للغاية من الذكور، والأمر الأخطر أنه حتى الإناث تورطنا الآن في هذا العنف، في هذا الاعتداء على الأصول، على الوالدين وعلى الأجداد والجدات، يعني أمر مخيف جدا. لذلك نؤكد أولا على الوازع الديني، لأن الدين دين كل شيء ثاني دين. ما كان قال الشيخ محمد الحسين الفلاس يعفو ربي معنى باش يقول بهذه الحكمة أن الدين جامع لكل الفضائل، وأن الدين هو الأساس في بناء الإنسان. قد يسهل بناء العمران ولكن يصعب جدا بناء الإنسان. والعامل الأساس في بناء الإنسان السوي المستقيم الذي ينفع ولا يضر، الذي يحسن ولا يفسد، إلى يصلح ولا يفسد، الذي يحسن ولا يسيء، هو الدين. والدين قد اكتمل الحمد لله رب العالمين. ثم إلى الأمر التربوي، والدين هو المصدر الأساس للتربية. والتربية من يتولاها؟ الأسرة ابتداء تتولى الإشراف التربوي. ذلك صدق الله إذ يقول في القرآن الكريم: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. هنا دور العملية التربوية بعد قد أفلح نجح وفاز من زكاها وقد خاب من دساها. إذن الجانب التربوي تشرف عليه الأسرة، ثم يأتي دور المسجد ودور المدرسة ودور المجتمع ودور رجال الأمن ودور الإعلام، وكلنا مسؤولون. ودائما نذكر السادة المشاهدين بالحديث الجامع المصطفى صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، وكل راع في رواية وكل راع مسؤول عن رعيته. يعني هذا الحديث يحملنا جميعا عبء التربية وعبء تربية النشء. ثم أمر آخر مهم، سمعنا أيضا بعض الإحصاءات خاصة بالقصر. نعم. فإذا كان القاصر يفكر في أن يمد يديه يضرب ويعتدي على أبويه، هذا أمر خطير جدا. لا تزال فطرته سليمة، ولكن فيها عوج يقينا. لولا هذا العوج لما فكر في يوم من الأيام، وهو حديث أحد بصدر أمه، وهو يعني سبحان الله العطف والحنان وحليب الأم والأب وكل يعني التربية كلها، ولكن يعتدي على والديه. إذن أمر مخيف جدا. لذلك يقول العقلاء أن الإنسان هو أطول المخلوقات حضانة. يعني المدة طويلة يعيشها بين بابه ويماه، لذلك ويفكر في يوم من الأيام باش يعتدي على أبيه أو يعتدي على أمه. إذن هناك خلل، يقينا هناك خلل يعود إلى تفريط مؤسسة من المؤسسات في واجبها التربوي التوجيهي الإرشادي. لذلك برزت هذه الظاهرة بشكل مخيف. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا جميعا من أجل معالجة جذور هذه الظاهرة، وليس فقط معالجة المظاهر للسيمبتوم أو الأعراض، ولكن لابد أن تنصرف الجهود إلى معالجة هذه الظاهرة في جذورها، إما لمعالجتها نهائيا والقضاء عليها نهائيا، أو التخفيف من خطرها على الأقل. نعم، بارك الله فيك دكتور. في انتظار اتصالاتكم سعيد. هل هناك اتصال؟ العايب من العاصمة. السلام عليكم. ألو. السلام عليكم. عليكم السلام، مساء الخير أختي. مرحبا بك سي العايب. واشراكم لاباس بخير؟ والله الحمد لله. العايب ماناش نسمعوا فيك مليح. أكون تسمعي هكذا؟ رانا نسمعوا فيك أحسن. تفضل سي العايب، مرحبا بك. رانا نتحدثوا اليوم على التعدي على الأصول. نعم. ألو. نعم. على كل حال واش نقولوا، هي أولا يكون الأسرة. الأسرة تاع الدار هي أولا باش تكون تربية من الوالدين. نعم. الأم والأب. نعم. هكذا أختي. نعم. معلم مربي، راهو شغل الأب في المدرسة. نعم. صح، حنا نشوفوا شيء اختلاف. العكس. كان المعلم راه يدار مع الطفله والطفل. نعم. حنا بكري كنا نقراو في المدرسه ما كانش هذا الشيء.
حنا كنا نروح عند الشيخ نتلاقاو به نسلموا عليه واش عمي واش خالي ودوك كان نشوفوا شي ما كاش العنف، ما كاش العنف، تقصد ما كاش العنف بكري يا سي العيب، تقصد باللي ما كاش العنف بكري؟ ما كاش نعرف بارك الله فيك. نعم، سواء مع الاباء والامهات ولا مع المعلمين. انت واش نقول لك، ربي يهديهم ان شاء الله. ان شاء الله وربي يشارك الصلح بين الفاميليا، بين المدرسه، بين كلش، وكل واحد يدير الدور تاعو ان شاء الله. سي العيب يعطيك الصحه شيخ، بارك الله فيك. بارك الله فيك سي العيب الذي يتواصل دائما مع برنامج والصلح خير. نعرج الى ولايه بجايه وناخذ اتصال من السيده سهيله. السلام عليكم سهيله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بك معنا سهيلة في برنامج الصلح خير. كنت تشاهدي في البرنامج على ما أظن؟ نعم كنت تشاهدي في البرنامج. نعم نعم كنت نشاهد فيه، والله بارك الله فيكم على هذا الموضوع الحساس وفي نفس الوقت خطير. نعم حبيت بك نقول معليش بالقبائلية الشيخ بوزري ذاك دينا الشيخ ينو بعد في السوجي عينيا غادي نبدي يكون كوا اللي مولا دار عن ريسبونسابيلتي فهم قرا في التربيه والرعش. يبان كان دينا الشيخ ساعات راجل عمري 28 سنه تلمو عاش لاغريسيفيتي من العنف رزا كثير ومن بعد نقول كل نقاط يبان غلطه ينبري تلمو لاغريسيفيتي والله العظيم وراني نبني ضميري الى يوم الدين. يبان الله عرفت في قيمه مي غاضني الحال، ودروك الحمد لله دوك راني كي تزوجت ودروك عندي طفل يباع دوك والله راني كل يوم نسلم لها على رجليها تحت تعبير نقولها يا يما سمحي لي الله غالب الاسره مفككه ما كاش اللي يورينا الطريق والله هذا تفهمني كيفاش هي. مي تورا والله العظيم تورا خلت فيا اثر مليح بقريت بيتي عاشها بخام بابا يبا تورا كيف ضعيف ولد ورقتي وزلميها. اول سنه يدير داتيون تيما ما يصاف الشيخ تبريحه العنف اللي جيد الاثار اللي حكيت باتوره تفهمني يساعد 19 موا تعيض في الناس كذا تعقد دي بورتو الله ما يفن مي الله غالب في لو موا الله يسامحهم. هذا ما كان خلاو فينا اثر ان شاء الله. ان شاء الله ربي يسامحهم سهيله من بجايه، وان شاء الله ما يكونش العنف والتعدي على الاصول في كل الاسر المسلمه، وان يعني احنا نبث في البرنامج من الجزائر، ولكن عندما نتحدث عن المواضيع فنتحدث عن الاسره المسلمه في انحاء العالم. ناخذ اتصال من الحجه من فرنسا. السلام عليكم الحجه. وعليكم السلام ورحمه الله. السلام عليكم. مرحبا بك الحجه معنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. أنا سمعوا فيك الحاجة، تفضلي. السلام عليكم الشيخ. السلام ورحمة الله وبركاته. ألو. ألو نعم نحن نستمع. أنا سمعوا فيك الحاجة. والسنغال مليح نكينين. أنا من السلة الحاجة من السلة كمل كان والي. في الخاف اللون. السلام عليكم الكل. عليكم السلام ورحمة الله. الو الو هضر كان ولت ما هضر الحاجه هضر نسلايم مليح. السلام عليكم الشيخ. عليكم السلام. زوارتك ديني غادي برك عطي ديون اجمعين يبارك ديال وقات نون. امين. يبارك ديال شغل نون اجمعين امين. كاين الشيخ شحال هادي تصرا كي تصرا الحمد لله تنتفاكنيت الحمد لله. هاك دينا الهضوريك ساكنه بحال هو الشيخ خاطر كل الخطره دوا الحاجه يكسان معنا غطاس يعني نحس من فلاكين كنيسينا ولا زمان اول يتشوري مي يقول نسيت كنهضر ما دافا بابا سيوتي تميس ما يما سيوتي تميس لا ترو تسالترون يعني يوقع ورشادين يوقينا شادينين بصحاب دهضر بيه داك المؤمنين اللهم ودنينين الغاشيه كل من نهضر بما دراش ما تولا سمادي مولا خاطر شباب بوثان فزان دما كان يعني داينا توالين ديال التلفزيون الشيخ يزبان ما كان يعني قاثن فزان لا مود كلش ما فزان لا مود وين كتولينا بدنا غير برا لو كنا نهضر فوق ماشي ديننا دينا ما كتقام كلش يوصدها في مولان يوصدها في الجدود يوصدها في الجار يوصد يكون صار مريتي لي كما دامي كما خالي كما بابا كما اللي ما كما ولت ما كان بغين أنت فينا الجدود نغير على ذيك الجدود وزعما كي نعرف باباك نايا يماك تموق هذاك تقول ميس قباله نعم جامي تموق تقول باباك نايا يماك ما كاين ناقص تير مو الا القدر
سلا الحياه نيت وانا الشيخ غادي يهضر بويا دوك المؤمنين. كاين الشيخ بغى غير راه شطح تجميلتي انا كان شطح السروده مشطوحه خاطر شحال هاكين صار كيطفو كيطيف غيره خاطر تقد شرطه 16 تفضي ماني كاف مدان اطاس يعني لو قاتي يروحوا يضف الغاشي فين يدهن ثورا كاين الشيخ مشطح والسروده تجميل تكلينيني ان شاء الله كان كيعجب ويعجبك وقال يدي سنه خاطر فين كنت تصور كل سيانين ذاكور نقرا ونسير في الاستماع. بارك الله فيك. قرا في السفروياكين او كسان جناح الطير ديت هنا وادي علين افريدي صغاتو بيرات صغات الدرتر يستقسين تخيل وات موردي تمرين انوي الشيخ بويزرين انوا قلت نورا انوا وين ورده سنسرين ذا رباطهم ما الدنيا تتورين تمدنور كلين ثاني فان دم نقور نجد فرن دم يثرين ثاني فان دم نقور سنوري في مدي فلانين الشلاغ من هيبتي الساسة فرنوسي يزقافيرين نيغ تساقيتي الرقزة ذويض لسلب قبايلين يهدراد سيالها كلام يوفغانا ذي يستقسين يتسفري يغد القرآن دي ينزل ربي فنفين أشحال ذويض يصفاح ضطو غاسور دي تسيلين يتوصيد غفي مولان المؤمن حذر يا خوين يتوصيد القوات مثلا حذرت غفتاك ما تسنين يصفاضي مطوجين في الحقيس مسيدي يبوين ربي صغصفاس العمار المؤمنين مدامين تجعلت تقربنا الرسول دي الجنة يسايرين وتافض في مولانيس دي جان رقازا ماقين افوياك وغافي مولان دي جان رقازنا ماقين وتجي غاك السادريسة كانت قال الشيخ وروحات دي لهنا الخطاطيض ان شاء الله. بارك الله فيك. تخلي التليفون تاع ربي يحفظك ان شاء الله. بارك الله فيك الحاجة من فرنسا. خلي برك رقم التليفون تاعك للعارضة التقنية ما تنسايش خلي رقم التليفون تاعك قبل ما تقطعي المكالمة. بارك الله فيك. ناخذ اتصال آخر ونحن نتحدث اليوم عن الاعتداء على الأصول من رحيمة من العاصمة. السلام عليك أختي الكريمة. السلام عليكم. عليكم السلام أختي نجاة. مرحبا بك رحيمة في برنامج الصلح خير. يسلمك أختي نجاة ومساء الخير على شيخنا أستاذنا سعيد بويزري. اليوم اتصلت بكم باش نعطيكم شهادة. نعم تفضلي. ونشهد لوالدي المتوفين أنهم ربونا أحسن تربية. وأنا تلك التربية الحسنة اللي تلقيتها من الأب ديالي رحمه الله والوالدة رحمه الله. رحمه الله. لقنتها لأولادي. عندي بنت وولد ربيتهم وحدي في الغربة في مدينة وهران وفي ظروف يعني رغم البعد. نعم. وربيتهم أحسن تربية الحمد لله. والحمد لله راهم كبار. الطفلة 26 سنة والولد 22 سنة. ما شاء الله. ربي يحفظهم لك إن شاء الله. ما هضروا معايا كلمة ماشي مليحة. عمرهم ما قالوا لك كلمة ماشي مليحة. عمرهم ما قالوا لي كلمة ماشي مليحة. بارك الله فيك. والوالدة تاعي تقول لي دايما يعني يا بنتي ربي يخرجك على حساب نيتك. ان شاء الله يا رحيمة ان شاء الله. البنت الحمد لله وفقها ربي اكملت دراستها الجامعية هي طبيبة. نعم. والولد مازال له عام ان شاء الله يتخرج من المدرسة العليا للمصرفة. ربي يحفظهم لك ان شاء الله. ونشكره انه اعطاني اولاد بارين كما كنت انا برا بوالدي. الحمد لله الحمد لله رحيمة. الحمد لله. هذه شهادة يعني دعوة الخير. دعوي الخير هو ما الصح يا رحيمة. نعم. وانا الاخت نجاة نكمل لك برك هذه الجملة. نعم أنا يسمع فيك. انا تغربت وعشت في مدينة وهران لمدة 20 سنة. نعم. كامل الناس اللي تعرفت عليهم من تما بما فيه الجيران تاعي دائما يقولوا لي الله يرحم الكرش اللي جابتك. ما شاء الله. بارك الله فيك وفيهم وفي الوالدين وفي الجدة والجد يعني اللي خلاو هذه السلالة طيبة اللي وين راحت خلات روحها مليحة. ودعاوي الخير مراك تاع جيرانك يا رحمة. يسلمك نكمل لك حاجة أخت نجاة. نعم. قبل ما يكون عندي الأولاد تاعي. نعم. ربي جازاني بزوج الحمد لله. الحمد لله. ونقول لكم يعطيكم الصحة. بارك الله فيك أنت أيضا بهذه الشهادة وإحنا نعتز بها يا رحيمة.
يسلمك. وراني كل اسبوع راني نتابع هذه الحصه. نعم. وصدقيني الاخت نجاة، نعم. شيخنا سعيد بويزري عنده شبه كبير للاب ديالي رحمه الله. ونعتز دائما كي نشوفه. الله اكبر، بارك الله ربي بارك الله فيك، بارك الله يسلمك ونخليكم على خير. بارك الله فيك. ربي يلاقينا بساعة الخير ان شاء الله رحم ربي يلاقينا بساعة الخير، وان شاء الله يخليك مع الناس ملاح اللي راكي معهم. وبارك الله فيك في التربية يعني، وهذه الشهادة اللي أدليتي بها لبرنامج الصلح خير. نعود إلى الاتصالات دكتور لترى فيما ورد من اتصالات، ثم نأخذ اتصالات أخرى. بالنسبة للاتصال الأول اللي كان من عند السيد العايب من العاصمة. نعم. اللي قال أنه المسؤولية تقع على الأسرة. نعم. وعلى المعلمين في المدرسة، ودار واحدة التجربة قال باللي احنا في زماننا ما كانش هذا العنف، ما كناش نسمعوا به كما رانا نسمعوا فيه في هذا الوقت. دكتور أخ العايب، نشكرك جزيل الشكر على هذا التعليق المهم. في ملاحظتين. الأولى، فعلا هذه الشهادة اللي قالها الأخ العايب موجودة حقيقة. المعلم كان يؤدي دوره أحسن أداء، ولا يعني أنه الآن يعني فيه استقالة يعني كامل المعلم، ولكن في الحقيقة نوجه أنظار وننبه إخواننا المعلمين والمعلمات إلى ضرورة الاهتمام بالتربية. لماذا؟ قبل التعليم. نعم. لأن العلم ينصرف إلى الرؤوس، ولكن التربية تنصرف إلى النفوس. بارك الله فيك دكتور. الأساس هي التربية. نعم. أما الملاحظة الثانية قوله لازم نتعاونوا، كل واحد يؤدي دوره. صحيح. كي كان يتكلم الأخ العايب تفكرت قول الشاعر يقول: متى يبلغ البنيان يوما تمامه إذا كنت تبنيه وغيرك يهدم. لا يمكن. نعم. ما إلا يوني فنو ويتهدون نغلن وقذي فنون ويتهدون ذي المحال أذيلي وخام غادي يفد الحيض. أوها ربي الوقت النغ الجهد النغ غادي يروح غلفني ماشي سهدو. الأخت سهيلة. نعم، من بجاية. نعم دكتور. سبحان الله، 28 سنة في عمرها. نعم. أعطت شهادتها. سبحان الله. نعم. قالت أنا ضحية العنف نتاع الوالدين الأسري. يعني قالت لك بابا كان يضرب يما. نعم. وننبه الإخوة نقولهم لوجه الله تعالى: الضرب أو العنف هو سلوك الضعفاء. على إنسان يعتدي على إنسان، وشكون هذا الإنسان؟ يمة ولاده. في يوم من الأيام جاي يخطبها، في يوم من الأيام ربما جاب الناس بالمعرفة باش يوصل إلى هذيك الدار، يقترب إلى تلك الدار ويخطبها ويقرأ الفاتحة وثغراتنا الخير الرباح وثمغرة وكذا إلى آخره. بعد ذلك بكل بساطة يضرب مرته يمة ولاده. والأخت سهيلة أعطت شهادة ونشكرها على شهادتها وشجاعتها. قالت هذه أثر فيا، ولا هذاك العنف انتقل إلي. قالت لك كل الشيطان غلب لي الشيطان، يعني أساءت الأدب مع يماها وربما مدت يدها. لذلك هي أن تقول أنا ندمانة ومستعدة باش نسلم على رجليها ونطلب منها السماح. ولكن أيضا من أثار ذلك حتى ولدها اللي عنده 19 شهر قالت لك أحيانا يكون ضحية لاعتدائها هي، يعني تعتدي على ولدها صغير بالضرب. نقول الأخت سهيلة ربي يحفظك، اسمك ما شاء الله اسمه سهيلة، إن شاء الله تكوني سهلة، إن شاء الله الأثر هذيك يكون زال خلاص. لو تزوجتي الحمد لله ربي رزقك بولد ما شاء الله. وهذا الندم، والندم توبة. أنت الآن هذه الندامة إن شاء الله حاولي تعوضيها بالحسنات بالباقيات الصالحات. لأن شكون اللي يمحو الذنب؟ أمران: إما توبة ناصحة نعم، أو عمل أو حسنة ماحية تمحي. خاطر ربي قال في القرآن الكريم: إن الحسنات يذهبن السيئات. نعم. لذلك هذه نصيحتي لك الأخت سهيلة،
وإن شاء الله الوجه ربي سبحانه عز وجل ما ضربيش وليدك. ومن خلالك نقول لجميع الأمهات جميع الوالدين ما ضربوش ولادكم. نعم ما ضربوش. نقولها بكل بساطة لأنه هذا الضرب ما ينفعش مضر. ليس الضرب ليس وسيلة تربوية، لا مسوغ ولا مبرر للعنف إطلاقا. هذا من غاول تمسوه لك محرز ربي إن شاء الله. أما كد فكرد شهدينم فكرد أمسلايقي ثنيض دا شوي لان تيذت إن شاء الله هذا يوضا وكسيم ذان مرة أتخرني العنف أستخدم جيغيل ذيريث أما سقرقاز نرثلاوي مسن أما سي مولانا الدريان سن أما العنف وكذي الدنيا ثنا غيثو ثرثنا غواها ربي أتسيلي ثالويث ماشي الشوال ذي الخير ماشي ذين النظام ذي الفني ماشي ذا هدو تاقي إذا الوصية ديننا كما حرز ربي إن شاء الله يوذ ما ربي يسوه إلى أولتما أحرز مين ربك يحرز وكم يسوض ربي الفغيم وكم يصار الدنيا الآخر. الحاجة من فرنسا دكتور، قبل أن ننظر فيما قالت دكتور، هي لم تترك بعد رقم تليفون تاعها. الحاجة إذا كنت يعني مازال كي تشوفي في برنامج الصلح وخير حاولي تتصلي وتخلي رقم التليفون تاعك، لأنه في العارضة التقنية قالوا بلي قطعتي المكالمة وما عطيتيش تليفون تاعك، هكذا باش يتواصل معك فضيلة الدكتور سعيد بويزري. الاتصال الآخر كان للحاجة من فرنسا دكتور. سبحان الله العظيم، ولدعت بالبركة إن شاء الله للجميع إن شاء الله. ربي يبارك فيك الحاجة وربي يبارك فينا جميعا. وقالت يعني في الحقيقة مثل بالقبالية أولي تشور إلسي قور. حقيقة حينما يكون القلب معمر بهذه الأحزان، بهذه المآسي، بهذه الآلام، بهذه القروح، يعني حتى اللسان يتعجن، لا يستطيع أن يقولك يعجز اللسان عن البيان من هول ما نرى من هذا الإجرام، من هذه الظواهر المرضية في مجتمعنا الجزائري ومجتمعنا الإسلامي بشكل عام. ثم في الحقيقة درت دعاء يعني الله يبارك بالهداية للجميع، ودرت قصيدة يعني واش نقول لها إن شاء الله ربي يجازيها خير. يعني كنت تبكي دكتور كي كانت لا محمد رسول الله يعني تعبر عما في قلبها من خير. في الحقيقة أنا أقل مما ذكرت يا الحاجة ربي يبارك فيك وربي يرفع قدرك. وذكرت دعاء الخليفة الأول النبي صلى الله عليه وسلم كالصديق حينما يمدح يقول اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واعف عني ما لا يعلمون واجعلني خيرا مما يظنون. ونقول لك ربي يرفع قدرك وإن شاء الله ربي على لسانك. وذا مني غولت مع الحاجة كمي حرز ربي إن شاء الله. أما كان سير مدينة الخير إن شاء الله ميفكر ربي الخير وانت خير، وكمي جعل ربي إن شاء الله تسافث إضوان، وميفكر كمي جعل ربي ذذروم يبعث في اللم الهموم، وميفكر ربي ثلويث، ميفكر ربي السر ثليسر، وميفكر ربي ثلاثا السر. أما ذكم أما ذو قد ساكن تمزوث إلى وناقي مرة. ثم ختمت بحاجة مهمة كي قالت الدين أوصى بالوالدين، أوصى باحترام الجيران الله يبارك ما شاء الله. يعني هذه فطرة سليمة نعم. كل ينفق مما عنده، الخير اللي في قلبها خرج في لسانها ربي يبارك فيها ويجعلها إن شاء الله من أعلام الهدى ويجعلها من مصابيح الدجى. نعم دكتور، قبل أن نمر لرحيمة يتصل من فرنسا السيد مخلوف. السلام عليكم سيد مخلوف. الو السلام عليكم الاخت النجاة. اهلا مرحبا بك سي مخلوف، واش راك؟ واش راكم لاباس؟ والله الحمد لله، وانت بخير؟ والحصه راهي بخير دائما، احنا رانا توحشناها، رانا ملتزمين يتوحشك الخير يا سي مخلوف، يتوحشكم الخير ان شاء الله، راكم معنا. الدكتور سعيد بويزر لاباس غايه بخير الحمد لله الحمد لله. نعم سي مخلوف تفضل، مرحبا بك معنا في برنامج الله يعاونكم بارك الله فيكم. عندي وقت ما اتصلش الله غالب لظروف معينه، احنا متوحشين هذا اللقاء هذا. نعم ما نقدروش نصلحوا خير. لماذا؟ نعم لأن في كل ما يحتاج الإنسان راه متوفر، وخاصة التعدي على الأصول. نعم. يعني دائما نختار العناوين، ما نقدر نفرق بين أي عنوان. بارك الله فيكم. يعني ربي يجازيكم بالخير بدون إطالة، وإحنا رانا في دار الغربة دائما يعني نشكر ونتابع هذه باهتمام. بارك الله ولكن فيك. التعدي هو ما معنى التعدي؟ لا في القرآن ولا في الأحاديث ولا في التربية ولا في كل أشياء. نعم. التعدي لا يسمح بهذا.
وإنما يعني الإنسان التعدي إذا كان وجدناه قبل ما نوصي يعني الغير، كل واحد كما يقول حديث محمد صلى الله عليه وسلم، والدكتور يعني الفاضل سعيد بويزري دائما يؤكد على هذا الحديث: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. نعم. إذا كان الإنسان في المستوى كالطبيب ولا المعلم ولا الإمام ولا المربي بالدرجة الأولى، وإن كان شخص واحد يعني في الأسرة دائما يعني يحرص على تربية نفسه وتربية مجتمعه وتربية أسرته. بارك الله فيكم. والصلح هذا ما نقدرش ننساوه بدون إطالة. لو كان نسيبوا كل ليلة يعني رانا من الثلاثاء للثلاثاء رانا مشتاقين لهذه الحصة، وخاصة وقتها رانا طلبنا بكل إلحاح باش تكون يعني طويلة أكثر من ساعة ولا ساعتين، وإن كان درناها كل أسبوع ما يعني الاستفادة أكثر منه. ربي يجازيكم. ورانا نتابعوا الحاجة اللي كانت تصل رانا نعرفوها بكل وقت، وخاصة الإنارة اللي راكم نورتوا هذه كالشمعة وراهي تليح وتشكر وتوضح يعني المناصب يعني الأهداف والنصيحة كالشمعة اللي راهي تقوموا بها، وخاصة دكتور سعيد. كل ما نقدر نعبروا ما نقدروش نوصلوا يعني ولو ثلث من يعني يعجز اللسان عن التعبير. بارك الله ولكن ربي راه شاهد، ربي يوفق بين القلوب إن شاء الله. ربي يهدينا باش نكونوا يعني بعدين كل البعد على هذا التعدي، وخاصة الأصول وخاصة الوالدين وخاصة الأسرة. ربي يجازيكم، ربي ينوركم. وفي الأخير أجازكم الله عنا. قبل يعني ما نشكركم راكم مشكورين عند ربي سبحانه وتعالى. وهذا العنوان ما يقدرش حتى واحد يناقشه، والصلح خير. يعني فيه جميع الفوائد الكبيرة والصغيرة في الدنيا، في العادة، في المعاملة، في العبادات، في كل الأمور، في كل الأمور. والشكر يعني الجزاء الأوفل. وأنت في المقدمة الأخت نجاة، وخاصة القائمين على هذه الحصة، وأكثر يعني الشكر وأكثر تقدير عند الله سبحانه وتعالى. الدكتور سعيد بويزري ربي يطول في العمر تاعو، إن شاء الله، ربي يجازيه، ربي يوفق الخير، وبارك الله فيكم. وفيك ورانا بركة في الغرفة محتاجين لأكثر من هذا بدون إطالة. وشكرا. شكرا. باين توحشت البرنامج يا سي مخلوق. بارك الله فيك، جزاك الله كل الخير على كل هذه التدخلات. وبرنامج الصلح خير كما أقولها دائما هو برنامج لكم ومن أجلكم. قبل أن نمر إلى الاتصالات التي معنا، ما عليكم مشاهدة حوار أجريناه أيضا مع مديرية الشرطة القضائية. ودائما الأسر والمجتمع تحتاج إلى أن تعيش في أمان، ودور الأمن هو دور هام جدا في المجتمع من أجل استقرار المجتمع ومن أجل أيضا مكافحة الجريمة كالتي نتحدث عليها اليوم في برنامج الصلح خير. تابعوا معنا ثم نعود لنتواصل معكم مع برنامج الصلح خير. توجيهات السيد اللواء المدير العام الوطني سخرت وسائل بشرية ومادية معتبرة في سبيل التصدي لهذه الظواهر، لكافة الظواهر السلبية. من بينها نذكر القيام بالتنسيق مع كافة الشركاء في الميدان، ونذكر من هذه الشركاء في العمل الجواري بقيامها بحملات تحسيسية وتوعية لفائدة كافة شرائح المجتمع، خاصة منهم فئة الشباب والأطفال، سواء بالأماكن العمومية أو بالمؤسسات التعليمية إلى آخر ذلك. وذلك يكون على مستوى إقليم اختصاص الأمن الوطني. كما أن المديرية العامة الوطني تضع تحت خدمة كل المواطنين الرقم الأخضر اللي هو مجاني، اللي هو لا يسعني أن أذكره في هذا اللقاء، اللي هو 1548 الذي يعمل 24 ساعة على 24 ساعة للتبليغ عن كل ما قضية أو اعتداء أو مساس، سواء كان هذا المساس بالأشخاص أو بالممتلكات، لتمكين مصالح الأمن والشرطة التدخل في وقت المناسب لإنقاذ، قد يكون هذا الإنقاذ إنقاذ حياة إنسان
أو حفاظا على ممتلكاتهم. إذن دكتور، نحتاج دائما إلى استقرار مجتمعاتنا، أليس كذلك؟ وأمن مجتمعاتنا أيضا، والعيش في أمن وأمان أيضا. نعم، بالمناسبة طبعا نثمن جهود مصالح الأمن في العمل على استقرار المجتمع وفي معالجة هذه الظواهر المنحرفة نعم. في المجتمع. نعم. وفي الحضور الفعال عند كل تبليغ وعند كل نعم. اتصال من قبل المواطنين حينما يحصل ظاهرة من ظواهر العدوان. وكذلك الحملات التحسيسية، وهي مهمة جدا. نعم. تدخل فيما ذكرناه آنفا، وهو الجانب الوقائي، العملية التحسيسية خاصة مع فئة الشباب. هذا أمر مهم جدا. المهم في النهاية السعادة نصنعها جميعا. تتعاون جميع الأيدي وجميع العقول وجميع المصالح وجميع الهيئات الرسمية بمختلف أنواعها وجميع الهيئات الشعبية أيضا والمؤسسات التربوية والتعليمية وغيرها من أجل بناء الإنسان الصالح الذي يبني المجتمع ويبني الحضارة في النهاية. نعم. سعيد، هل هناك اتصال وإلا نواصل؟ إذا نواصل دكتور، يعني بعد ما انقطعت كمل المكالمة تاعو مخلوف في فرنسا، نقول له رحيمة من العاصمة اللي عندها شهادة تقول لك أنا الحمد لله والدي ربوني أحسن تربية، وأنا نفس الشيء ربيت أولادي أحسن تربية، وهذه شهادة تعتز بها ويعتز بها أيضا برنامج الصبح. نتمنى أن نستمع أكثر إلى مثل هذه الشهادات. لماذا؟ لأنها شهادات تزرع الأمل. الأخت رحيمة، ربي إن شاء الله يحفظك. دكتور، ما عندنا ناخذ اتصال من تيار ثم نعود إلى رحيمة من العاصمة. كريم يتصل بنا من ولاية تيار. السلام عليكم أخي. السلام عليكم. مرحبا بك كريم. السلام. مانيش نسمع مليح أخت. أنا نسمع فيك مليح. أنا إذا كان التلفاز تاعك مشعول طفيه ولا نقص له؟ لا ما كاش التلفاز مشعول، راني بعيد على التلفاز. أنا نسمع فيك مليح أنايا. لا، غير نشكركم بزاف على الحصة هذه، ونشكر بزاف الأستاذ بويزري هذا على الحصات هذه تاع كل سمانة رانتبعوا فيها. نعم. راني يورينا بزاف صوالح راني نتعلموا منهم. نعم الحمد لله. ونشكركم بزاف. بارك الله فيك. وزعما دومونديت النيميرو التليفون تاع بويزي، زعما اسكو زعما يعطيه لي زعما النيميرو تاعو. نعم يمدوه لك دوك في التقنيين دوك قبل ما تقطع المكالمة، كي تكمل التدخل تاعك يخلوه لك رقم التليفون. الله ينوركم ان شاء الله. وانت ايضا والله اكثر نسالكم ان شاء الله. ان شاء الله كريم، قبل ما تقطع المكالمة ممكن تخلي رقم التليفون تاعك احسن باش دكتور يتصل بك. الله يخليكم ان شاء الله. ميرسي صحيتو. نعم بارك الله فيك. الله يكثر مسالكم ان شاء الله. ان شاء الله بارك الله فيك كريم. نشكرك على هذه المكالمة بالنسبة لتشجيع مواضيع برنامج الصلح خير، والبرنامج في حد ذاته هو برنامج لكم ومن اجلكم. دكتور، نعود الى رحيمة من العاصمة. رحيمة، قلت هذه الشهادة اللي سمعناها شهادة تزرع الامل حقيقة. الله يبارك. قالت التربية نتاع الوالدين نتاعها ربي يرحمهم برحمته الواسعة ويسكنهم الفردوس الأعلى. هذيك التربية نقلتها إلى أولادها. نعم. بعد ما ربي رزقها بزوج صالح الله يبارك، ربي رزقها بزوج أولاد ما شاء الله. البنت 26 سنة، الابن 22 سنة، وراهم ناجحين في تربيتهم، ناجحين في أخلاقهم، ناجحين في العلم نتاعهم. لأنه هذا العلم لا ينفع لو لم تكن هناك تربية اللي هي الأساس. تربية، وقد قلنا قبل حين أن العلم ينصرف إلى الرؤوس ولكن التربية تنصرف إلى النفوس. لأنه اللي مربي سوف يستخدم أو يستثمر علومه فيما ينفع، فيبني ولا يهدم، ويزرع الخير ويزرع الأمل، ويبني الحضارة التي تسعد الإنسان ولا تشقيه. كل هذه في الحقيقة بشائر. والوالدة نتاعها ربي يرحمها اللي تقولها ربي يخرجك لنيتك. سبحان الله. معنى الوالدين الشيء اللي زرعوه في الأخت رحيمة الله يبارك، هي الآن راهي تجني هذه الثمرات الطيبة، وإن شاء الله أولادها ربي يحفظهم
ورب يجعلهم من أعلام الهدى، وهي ورب يحفظها وزوجها ويحفظ الجميع إن شاء الله تعالى. هذا واش نقول لك، نحن نتشوق للاستماع لمثل هذه الشهادات لنقول نعم. بلي فعلا نحن قادرين باش نصنع الخير إن شاء الله في هذا المجتمع، قادرين نصنع السعادة، وصناعة السعادة هي صناعة جماعية. صناعة جماعية. نعم. أفوس دك فوس نتعاون في الخير إن شاء الله. نعم. وعندما نسمعوا لهذه الشهادات دكتور نقولوا بأنه الدنيا مازالها بخير والحمد لله. أليس كذلك دكتور؟ نمر إلى مخلوف من فرنسا. نعم. الله يبارك الأخ مخلوف، لاحظتي مازالك الوقت دكتورة يعني نجاة نعم تكلم عن يعني عنده مشاعر متدفقة. نعم. يعني تتدفق المشاعر من لسانه تعبيرا عن مكنونات قلبه. نعم. حنا نقول كسي مخلوف نبادلك نفس المشاعر. كما تعزون عزوكم، كما تحبون نحبوكم، ربي يرفع قدركم جميعا. بالنسبة لاختيار العناوين حقيقة كما قال الأخ مخلوف نجتهد طبعا بالتنسيق مع فريق البرنامج. نعم. على رأسهم الأخت نجاة. نعم. ربي إن شاء الله ينجيها إن شاء الله في الدنيا وفي الآخرة. نتعاون من أجل معالجة المواضيع نعم. التي نراها تنفع الأسرة وتنفع المجتمع، تنفع وطننا وتنفع وطن الإسلامي. نعم. وتنفع الإنسانية قاطبة. أما بالنسبة لموضوع التعدي ذكرنا بحديث النبي عليه الصلاة والسلام كلكم راع. النبي عليه الصلاة والسلام أوتي جوامع الكلم، هو رسول الله، هو رسول الله. قاع واش يحب ينفعنا في الدنيا قالوا ربي وقالوا النبي صلى الله عليه وسلم. ألم يقل النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي أخرجه الإمام مالك في موطئه، وكذلك الإمام مسلم في صحيحه، وكذلك الحاكم في مستدركه، حينما قال النبي عليه الصلاة والسلام تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما. شنو هما؟ كتاب الله وسنتي. هذه رواية من روايات الحديث. نعم. في رواية أخرى كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. وفي رواية أخرى ثقلين، إشارة إلى الكتاب، وكذلك إشارة إلى آل البيت، إلى البيت أهل بيتي، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم باش نقتدي بهم، نكرمهم ونعتز بهم وندعو لهم ونحترمهم إلى آخره. إذن كل هذه الأحاديث نفهموا بالنبي عليه الصلاة والسلام يحبنا بزاف، اللي يتبع الطريق الذي يعني سطره النبي صلى الله عليه وسلم بوحي من الله، لا شك أنه ناج كما قال القرآن الكريم، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. أفريض ربي ذا فريض نسلامة أورث كيندما ونثي ذفعان ونثي ظفران سوى لهنا تسلويث ذي الخير أرياف إثو ذرتيس. بارك الله فيك يا الأخ مخلوف. بارك الله فيك أنت أيضا دكتور سعيد. كم بقي من الوقت؟ 12 دقيقة دكتور. ربما نمر إلى الأمور القانونية. وتنص المادة دكتور 267 من قانون العقوبات أن أي اعتداء على الأصول يؤدي إلى جرح أحد الوالدين سواء كانت الأم أو الأب يستلزم عقوبة تتراوح بين 5 إلى 10 سنوات سجنا. وفي حالة ما إذا يسبب الاعتداء في إعاقة دائمة لأحد أو لكل الوالدين فإن العقوبة يمكن أن تصل إلى 20 سنة أو تتضاعف. دكتور ما تعليقك في الأمور القانونية بالنسبة للتعدي على الأصول؟ أولا تركنا الجانب القانوني في الأخير. نعم. لأنه لا بد أن يبقى في الأخير. نعم. صحيح أن الأفضل أن نركز على الأمور التربوية، على الجوانب الوقائية. نعم. ونؤكد على هذا المعنى جدا. نعم. الوقاية خير من العلاج. نعم. فإيجاد المؤسسات والإجراءات والتدابير التي تعمل في الجانب الوقائي من حيث التكاليف ومن حيث الجهد المبذول أقل بكثير من الجهود التي تصرف في العلاج، علاج الظواهر المنحرفة أو المرضية في مجتمعنا. ولكن الجانب القانوني هو رادع أيضا لا يستهان به. إن الله يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن كما قال الإمام عثمان رضي الله عنه وأرضاه. فتأتي أحكام قانون العقوبات في المادة 267 بالذات التي نصت على الآتي: كل من أحدث عمدا جرحا
أو ضربا، ولكن المادة واضحة، عمدا جرحا أو ضربا بوالديه أو بأحد أصوله أو بغيره من الأصول الشرعيين، يعني إشارة أيضا إلى الأجداد والجدات، يعاقب بما يلي. تأتي الفقرة الأولى واضحة كما قالت الأخت نجاة، العقاب من 5 إلى 10 سنوات إذا كان هذا الضرب أو الجرح لم يؤدي إلى فقد البصر مثلا، لم يؤدي إلى إعاقة، إلى عاهة مستديمة، من 5 إلى 10 سنوات. ولكن هناك في الفقرة الثالثة العقوبة ترتفع من 10 إلى 20 سنة إذا أدى ذلك التعدي أو ذلك العدوان إلى إحداث عاهة مستديمة، إلى فقد البصر مثلا، إلى إحداث عجز كلي مثلا في الإنسان المضروب المعتدى عليه. هنا العقوبة مشددة جدا من 10 إلى 20 سنة في الفقرة الثالثة. وتأتي الفقرة الرابعة من المادة نفسها 267 التي تنص على عقوبة شديدة جدا، وهي الإعدام، يعني هي المؤبد، السجن المؤبد. السجن المؤبد متى؟ إذا أدى الضرب أو التعدي إلى وفاة المعتدى عليه دون قصد إحداث الوفاة، دون قصد إحداث الوفاة، معناه تولي إلى السجن المؤبد. إذن هذه العقوبات المشددة في قانون العقوبات تعتبر حماية جنائية قانونية للأسرة وبالذات للأصول، بدءا من الوالدين والأجداد مهما علوا. طبعا نتمنى أن لا نصل إلى تطبيق هذه المواد. هي مواد يعني مشددة جدا، ولكن احنا نقول يا ناس نركزوا على الأمور الدينية، الأمور التربوية، وهذه رسالة برنامج الصلح خير. يؤكد على هذه الأمور. ثم نؤكد على أمر آخر مهم جدا، وهو أن الإنسان الذي يصل به الأمر إلى أن تسلط عليه العقوبات ماذا بقي بعد ذلك؟ نتصور يعني للأسف أي حياة تنتظر ماذا بقي؟ يعني ابن يعتدي على والديه بالضرب، يقتله ولا يقتل أمه، ثم بعد ذلك يدخل الحبس ويتعاقب. يعني بعد خروجه من السجن واش من العين اللي تقدر تشوف يعني هذوك والديه كيف، بل كيف تكون له الشجاعة للنظر في وجوه الناس، في العائلة وفي الأقارب وفي الناس جميعا. هذا الإنسان الذي اعتدى على والديه أو على أحدهما، الإنسان لازم يفكر الآن قبل أن يقع في الإثم وفي المعصية. ولن ننسى إطلاقا قوله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ثم يقول ربنا سبحانه: فلا تقل لهما أف. فإذا كانت هذه أف كما قلنا في مقدمة اللقاء ممنوعة بنص القرآن الكريم، فما هو أكبر منها ممنوع من باب أولى، إلى أن قال الله عز وجل: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. هذه النهاية الرائعة لهذه الآية 25 من سورة الإسراء، حيث تجعل أو تحفز الأولاد أن يكثروا بالدعاء للوالدين اللي كان تعبوا وسهروا. هذه الأم اللي حملت وتألمت وسهرت وصبرت ووضعت وربت إلى آخره، ولها 3 مقامات، يعني 3 أرباع كما قال النبي عليه الصلاة والسلام حينما قال له أحدهم: من أحق الناس بحسن صحابتي يا رسول الله؟ فقال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك. إذن هذا المقام الرفيع للأم وهذا المقام الرفيع للأب لا يجوز إطلاقا الإنقاص من قدرهما، وكل واحد كيما يقدم القدر يلقى القدر إن شاء الله تعالى. هذه كلمتي في نهاية هذا اللقاء. والأخ كريم من تيرت اللي راه يشكر البرنامج، حنقول أيضا نشكركم أنتم جميعا على تواصلكم مع البرنامج وعلى اقتراحاتكم وعلى مشاركتكم. حفظ الله الجميع ووفق الأولاد جميعا لطاعة الوالدين ليحظوا بهذا المقام الرفيع في الدنيا، تمهيدا لشرف أكبر منتظر
في يوم القيامة في دار القرار إن شاء الله. دكتور سعيد، كم بقي من الوقت لنمر؟ 5 دقائق نخصصها في نهاية هذه الحلقة، ربما في الإعادة إفادة، أليس كذلك دكتور؟ لرسائل هذه الحلقة وهي تخص التعدي على الأصول. دكتور. نعم. والله في ختام هذه الحلقة نقدم جملة من الرسائل. الرسالة الأولى إن الشرع الحكيم يؤكد على أمر طاعة الوالدين وطاعة الأصول في القرآن والسنة. هذا أمر في غاية الأهمية، معنى وردت هذه الأوامر في الوحي الطاهر بشقيه كتابا وسنة. ومن لوازم ذلك أن نطبق مقتضى القرآن الكريم. ألم يقل الله عز وجل في سورة الجاثية ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. فالشريعة مستقيمة بأحكامها وتجعل الإنسان مستقيما في حياته. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني ندعو الله عز وجل في كل ركعة اهدنا الصراط المستقيم، أليس كذلك؟ نعم. ولكن هذا الطريق المستقيم أين نجده؟ نجده في الكتاب العزيز. لاحظي معي الأخت نجاة. نعم. السورة التي جاءت بعد سورة الفاتحة مباشرة هي سورة البقرة. نعم. وتبدأ بقوله تعالى ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. إذن في سورة الفاتحة اهدنا الصراط المستقيم. نعم. نطلب الهداية. وتستجيب سورة البقرة في أولى آياتها ذلك الكتاب فيه هدى للمتقين، معنى ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. إذن الاستقامة والهداية في كتاب الله العزيز وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. الأمر الثالث ظاهرة التعدي على الوالدين ظاهرة دخيلة على مجتمعنا الإسلامي عموما ومجتمعنا الجزائري خصوصا. ذكرت الأخت الحاجة حينما تحدثت قالت بكري احنا ما نقدروش نخزروا حتى كي تكون الأم النظر فيهم. نعم تؤدب ابنتها أو ابنها ما نقدروش ننظروا فيهم، وهذا من القدر والحياء. لذلك لابد أن نحيي هذه الأصالة، وهي أصالة متجذرة لها جذور ممتدة إلى شرع الله الحكيم. هذه رسالة ثالثة. الرسالة الرابعة هذه الأفكار الوافدة الدخيلة علينا. نعم. يعني نستقبل الآن قيما جديدة، أليس كذلك؟ دخيلة على مجتمعاتنا وعلى عاداتنا وتقاليدنا. لا بد أن نكون في غاية اليقظة والحذر. نعم. كيف؟ بتحصين أبنائنا وبناتنا بالدين الإسلامي العزيز وكذلك بتربيتنا الأصيلة. نعم. لأن زراعة القيم الإسلامية والقيم الأصيلة هو الحافظ وهو صمام الأمان للصغار. أما اللي راهم متأثرين بالثقافة الغربية بهذه القيم الداخلة علينا التي تصطدم تماما مع نملك من دين ومن أصالة، لا شك أنها ستدمر أخلاق شبابنا. إذن فلنحذر لنكون في مستوى التصدي أو التحدي أو مواجهة هذه القيم الدخيلة. رسالة أخرى أقدمها وهي أن يتعاون الجميع، وأكدوا على ما ذكرنا آنفا. نعم. أن نتعاون جميعا من أجل غرس هذه القيم في مجتمعنا وفي أسرنا. كلما وجدنا قيمة القدر، قيمة الحياة، قيمة الاحترام، كل هذه القيم طاعة الوالدين وغيرها، كلما نغرسوها في المجتمع، كلما نسقيوها ونقويوها، كلما تتجذر في عمق مجتمعنا، وكلما تثمر خيرا وتثمر فضيلة وتثمر استقرارا وأمنا وسكينة. بارك الله فيك. نعم. دكتور سعيد بويزري، الرجل المصلح المتواجد معنا ومعكم من أجل إصلاح ذات البين. إذا وصلنا إلى نهاية هذا العدد، نشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.